والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. دا حدیث دا عائشہ صدیقہ دا حضرت بخاری کی تیر شوی یو دنت بدریدنا نو دا مغا حدیث تے قالت لما ذکر من شانی الذي ذکر وما علمت بیود بنم خبر مرات نشان و حال دا حضرت عائشہ صدیقہ دے شبتے قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطيبة فتشكر فحمد الله وأثنى عليه بما هو الوضوء فقال أما بعد أشهد علي في ولا سنبل أشبه ولا سنبل وآلي تهمتي لقول أهل الزمان والله ما علمت على أهل من سوء قد شتما قلبي فكندلي دلي إنساني وأبنوا بمن تهمت جاسر لقول دي والله أغسطوانا والله قسم بالله ما علمت عليه من سوء قد ولا دخل بيتي قد إلا وأنا حاضر أو غائب نم فسفر إلا غاب معي بعد من بدگماني نشتا شابه فقام سعد بن معاذ فقال إذن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقام رجل من الخزرج وكانت أم حسان بن ثابت من نظر ذلك الرجل فقال كذبت ومع الله أن لو كانوا من الأوس ما أحببنا أن تضرب سعد بن معاذ چې خبره وکړه دا غنه یو ګوټې دلته تیر ورته هغه که زمونږ د قوم نه وي نو موږ ته حکم وکړه چې مړ یې او که زمونږ د ډېرونو خزرجیانو نه وي نو موږ ته حکم وکړه چې سر یې وکړو د دوی خو یو بل سره زړې دښمنۍ تېرې شوې وې بله مړ یو بل نه شوي د اوس او د خزرج که د داسې ویلې وي چې د خزرج نه یې ابوی ته ووایه بیا به په هغې برده نه ولګېدلې نو په سعد بن عباده سید الخزرج خبر ولگیدا حتى كان أن يكون بين النوس والخزرج شر في المسجد وما علمت به فلما كان مساء ذلك اليوم خرجت لبعض حاجتي وما يوم مسجد من غلطي شوی ده نا میټینګ روستو شوی ده ورپسې جام فقالت عائشة مصلح فقلت لها أي يوم تصبين ابنك فسكتت ثم أخرجت الثانية فقالت عائشة مصلح فقلت لها أي يوم تصبين ابنك فسكتت ثم أخرجت الثالثة فقالت عائشة مصلح فاتهمتها فقلت لها أي يوم تصبين ابنك فقالت والله ما أحبه إلا فيك فقلت به أي شيء ټینشن اخیستې مستا پشان کې فبقرت لي دا خبره راته کا ما شلولو ته وایي خبره وشلولا شلول دا چې د مین نه راوست او ټول تفصیلات یې راته ووایي قلت وما كان هذا قلت نعم دا خبره دا کته مذاق کې وینا دا شاوځي والله لقد رجعت إلى بيتي وكان الذي خرجت له لم اسمع دې لم أخرج لا أجد منه قليلا ولا كثيرا او بیمار شو اصل کې مخکې بیمار ورته شوی و نور مې مرض وی زیات شو فقلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أرسلني إلى بيت أبي فأرسل معي الغلام فدخلت الدار فوجدت أم وبان في الصبح وأبو بكر فوق البيت يقرأ فقالت أمي ما جاء بك يا بني فقالت فقبلتها وذكرت لها الحديث بيتها ولم يبلغ منها خبر وخدا نے بنا غرض رکھا یا عائشہ خفن شیشہ قالت يا بني خففي عليك شيئا فإنه والله لقد ما كانت امرأة حسناء بنت رجل يحبها لا زمائر إلا حسنها وقيل فيها فإذا هي لم يبلغ منها فبلغ مني قالت قلت وقد نبي أبي فقالت نعم قلت رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت نعم واستغفرت الله الذي خلق منافقين ودخلوا محكم وبيان وكاد وشبع فسمع ابو بكر صوتي وهو فوق البيت يقرا ونزل فقال لامي ما شانها قالت بلغ الذي يذكر من شانها فقال ضعيناه فقال قصدت عليك يا بني الا رجعت الى بيتي ذلك واپس نبی علیہ السلام خبرني شي بل قول واپس جهان ولقد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني لا تفعلي الا رجعت يا قسم نفل متضمن بها الى بيتي وسال عني خادمتي فقالت لا والله ما علمت عليها عيبا الا انها قد كانت تركض حتى تدخل الشام فتاكل حميرتها او عجينتها وترى بعض اصحابي فقال اسجدي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يسقطونها لا اسقطوا دي بريري تبيه بري خبره ساقط اول وتاو غرزوله كتم دا سوايا شابه فقال سبحان الله دا سوي سبحان الله والله ما علمت عليها الا ما يعلم الصائغ ولا تدري دبن خو
ودا داسې حسد دي اصل کې د هغوی حب د نبي و چې څومره بیبیانې کمې شي موږ سره به محبت زیات شي. نو هغوی داسې نه ویلي چې دا کار دی کړی دی، خو پروپیګنډې وي نو هغوی وایي داسې ده لکه یو خبره د غرب پروپیګنډه کې نو چې کوم عام رښتوني خلک یې هغوی وایي لکه دا چا شوی دی، هلکه زید مړ شوی دی، چا ویشتی دی، هلکه اچاني ویشتی، هلکه زید چا ویشتی، هلکه د فلاني استاد دا چل کړی دی. نو دا تاسې پکې دا بعضې مبتلا شوي وو. ولعله ذلك الرجل الذي قيل له فقال سبحان الله والله ما كشفت كنفه قد قالت عائشة رضي الله عنها كنف بردا فقتل شهيدا في سبيل الله. قالت وصعب ويعني فلم يزال حتى دخل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد صلى العصر ثم دخل وقد اقترب بابه ويعني يمينه وشماله فتشهد النبي صلى الله عليه وسلم وحمد الله واثنى عليه بما هو اهله ثم قال اما بعد يا عائشة إن كنت قارأت سوءا أو ظلمت فتوبي إلى الله فإن الله يقبل التوبة عن عباده. قالت عائشة وقد جاء امرأة من الأنصار وهي جالسة بالباب فقلت ما بحيانك الذي خلنا أن تذكر شيئا فوعظ رسول الله فالتفت إلي أبي فقلت أجبه. قال ما ألا أقول فالتفت إلى أمي فقلت أجيبه. قالت أقول ماذا تسوي؟ قالت فلما لم يجيب تشهدت فحمدت الله واثنيت عليه بما هو اهله ثم قلت اما والله لئن قلت لكم اني لمحمد الله يشهد اني لصادقا ما ذاك بنافع عندكم لقد كلمتم تعرض فلي خبر شيء واشربت قلوبكم وظننتم ان اوتي خبرا ولئن قلت اني قد فعلت والله يعلم اني لم افعل لتقولن قال اني قد فعلت ان قلت اني فعلت جزانا والله يعلم جمله مضطردنا لتقول تاسف وجهنا قد باءت به. قال على نفسها والله اني ما اجد لي ولكم مثلا. قالت تلبنك من يعقوب بن قادر بن شبيه المشو وما بمالي اجد لي ولكم مثلا الا ما يوسف. اغضب بالتكليف رسيد اليوم اتم حين قال فصبر جميل اغم ذا قبل العظيم فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قالت وانزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم من ساعته فسكتنا فرفع عنه لوحي كيفية وإني لذهب فلا أتبين السرور في وجهه وهو يمسح جبينه ويقول أبشري يا عائشة قد أنزل الله براءتك. قالت فكنت أشد ما كنت غضبا إذا غضبا فخولت ما أنك يا لا تتوين أستاذ. فقال لي أبواي قومي إليه وقلت لا والله لا أقوم إليه ولا أحمده وصورت وسقطت بغالبه ولا أحمدكما ولكن أحمد الله الذي أنزل براءتي لقد سمعتموه فما أنكرتموه ولا أقول علي. وكانت عائشة تقول أما زينب بنت جحش فعصم الله بدينها ولم تقل إلا خيرا. وأما أختها حملة بنت جحش فهلكت فيما هلك. وكان الذي يتكلم في مصلح وحسان بن ثابت والمنافق عبد الله بن أبي وكان يستوشي ذبح المزين كوا وشي غيبت توي شغلات توي او دا وشي دينت توي شي دولي کې بل دی رسي ويجمع جمع کو به دي خبر له اهل دا خبر. وهو الذي تولى كبره منهم وحملة. قالت فحلف ابو بكر الا يخفى مثل بنافعة ابدا. فانزل الله تعالى هذه الايه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا يحتاج الفضل منكم والسعه. مرادنا ابو بكر دي ان يؤتوا اولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله مستحد الى قول لا تحبون ان يغفر الله لهم ويغفر الله والله غفور رحيم. قال لكن بلى ولنفهم جبال له وكتب الله ربنا إنا لنحب أن تغفر لنا وعاد وفسر له بما كان يصنع. هذا حديث حسن صحيح غير من حديث شام بن عروة المتفرد وفسر شعب. وقد روى يوسف بن يزيد وعمر وغير واحد عن الزهري وابن الزبير وسعيد بن المسيب وعقبة بن وقاص الذي وعبد الله بن عبد الله عائشة رضي الله عنها. هذا الحديث أكبر من حديث هشام بن عروة وتمه. وبه قال حدثنا مندار قال حدثنا ابن أبي عدي محمد بن إسحاق عن عبد الله بن أبي بكر عمرة عن عائشة رضي الله عنها وعنه قالت لما نزل عذر قام رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المنبر فذكر ذلك وقال القرآن فلما نزل أمر برجل وامرأة قتلوا وحدهم. هذا حديث حسن غريب. او تعبير تفاعل الولي لكي عذر ذا معذور والي لكي براءة أغشى شيء معذوري شابه. هذا حديث حسن غريب على رسول الله من حديث محمد بن سلمة ومن سورة البقرة بسم الله الرحمن الرحيم. حسان دا أغطى ضربة ملوشوا
مستحتمل وشوي وخذ وجهنم حد قذفه. وبه قال حدثنا ابو الدار قال حدثنا عبد الرحمن بن قال حدثنا سفيان وواصل عن ابي وائل بن شرحبيل عن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اي ذنب اعظم؟ قال ان تجعل لله ندا وهو خلقك. قال قلت ثم ماذا؟ قال ان تقول ولدك خشيه ان يقوى معك. قال قلت ثم ماذا؟ قال ان تزني بهديك رجالك. حلالا ولدك اخذت حليلا ويها. وبه قال حدثنا ابو الدار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن مسعود بن عمش عن ابي وائل عن شرحبيل عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا سعيد بن ربيعه عن زيد قال حدثنا شعبة بن واصل الاحمدي عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم اي ذنب اعظم؟ قال ان تجعل لله ندا وهو خلقك وان تقول ولدك من اين ان ياكل معك. خالق قبل خالق نتلي دليل درد شرك غير خالق سرسل شريكه. او من دعائك وتزني بحليل تجارك. قال وتلا هذه الايه والذين لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون نفسا التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا. حديث سفيان عن منصور ولا مشى صح من حديث شعبة عن واصل لانه زال في اسناده رجلا. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن واصل عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هكذا وشعبة عن واصل عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله عنه ولم يذكر فيه عن ابن شرحبيل. سورة الشعراء بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا ابو الاشعث احمد بن مقدام الناجري قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الطحاني قال حدثنا هشام بن عروة عن عائشة رضي الله عنها قال لما نزلت هذه الايه وانذر عشيرتك الاقربين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سفية بنت عبد المطلب يا فاطمة بنت محمد يا بني عبد المطلب اني لا املك لكم من مالك من استاذ لفعل الله لدى شيء يعني شيء نشم دركم كيما نمني فدا سفارش شمال كفار در وكم. سلوني من مال ما شئتم. هذا حديث حسن وصحيح وكذا وابن وغير واحد. هذا الحديث عن هشام بن عروة عن ابي نحو حديث محمد بن الرحمن الطحاني وابعض عن هشام بن عروة عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا ولم يذكر فيه عن عائشة رضي الله عنها. وفي الباب عن علي بن عباس رضي الله عنه. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال اخبرني زكريا بن عدي قال حدثنا عبيد الله بن عمرو الرقي عن عبد الملك بن عمير عن موسى بن طلحة عن ابي طلحة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال لما نزلت وانذر عشيرتك الاقربين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قريش فقسموا فقال يا معشر قريش ننقذ انفسكم من النار كذانون لأورنا شابا فاني لا املك لكم من الله ضرا ولا نفعا. توبة الشرك بخوضن الشرك. فاني لا املك لكم من الله ضرا ولا من نفعا. من قادرني مستعد من الله اللهنا لسقادرني من دفع ذرا ضرر يعني دفع ضرر. يا معشر دفع جلب نفعي شابا. يا معشر بني عبد المناف انقذوا انفسكم من النار فاني لا املك لكم من الله ضرا ولا نفعا. يا معشر بني قصي انقذوا انفسكم من النار. لم قريش لقد انقذوا انفسكم من النار. فاني لا املك لكم ضرا ولا نفعا. يا معشر بني عبد المطلب انقذوا انفسكم من النار فاني لا املك لكم ضرا ولا نفعا. يا فاطمة بنت محمد انقذي نفسك من النار فاني لا املك لك ضرا ولا نفعا. ان لك رحمة واسوق الماء ببلالها. هذا حديث غريب من هذا الوجه. فأمرها ببلالها زبد لم دوم دارهم فسبب لندوالي دارهم. لندوالي سر لون شيء وبونا فيها رسيكا لدمون رحم لندوالي سر لون رحم أثر كذا يوين فينا جولي زكاة كابير پر لندوالي اور اب لمدول سے وصل بقوم دور دل فیدہ آخرت کی تاسو کافران ہے نشم در کا ولی شاوتی وبه قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا شعيب بن صفوان عن عبد الملك بن عمير عن مسعود بن طلحة توصل نبا بدل تعبیری کئی لندوالے عرب جو قیمتی شیء لکن دتعلم دوم سب وصل دسارا عن النبي صلى الله عليه وسلم كانه. وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد قال حدثنا ابو زيد بن عوف بن قتادة بن زهير قال حدثنا الاشعري رضي الله عنه قال لما نزلوا عند عشيرتك الاقربين ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم في اذنيه فرفع صوته فقال يا بني عبد المناف يا صباحا. وهذا حديث غريب من هذا الوجه. دشمن بحملة كل مؤمن في صباحي كلها. وقد رواه ابو معروف بن قتادة بن زهير عن النبي صلى الله عليه وسلم دشمن نغدا آواز خلقی اروح في دشمن راشیان العدو اغار العدو صباحا وربسيجا. ولم يذكر فيه عن موسى رضي الله عنه
سورة النمل. وبه قال حدثنا عبد المحمد قال حدثنا روح وبلد عن حماد بن سلمة عن علي بن زيد بن خالد عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تخرج الدابة مع خاتم سليمان وعصا موسى فتجل وجه المؤمن وتكتب عن الكافر بالخاتم حتى ان اهل الكفار يتبعون فيقول هذا يا مؤمن ويقول هذا يا كافر. هذا حديث عدم وقد اور دې کې بعض حضرات وایي چې دا شپې د دېرش ګزه به وځي بهر کې هغه الله ته پته ده نصوصو کې داسې ذکر نشته نصوصو کې دا ده چې سفاره مونږ نه بلوځي نصوصو کې دا ده چې د هر حیوان یو نښه ورپکې نصوصو کې بدای لکه دلته چې کوم راغی چې په کافر باندې به مهر لګوي او د سليمان عليه السلام مهر به د عیسی عليه السلام امثال وسا ورپسې شه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من غير هذا الوجه في دابه الارض. وفي الباب عن ابي امامه رضي الله عنه سوره القصص. وفيه قال حدثنا بندان قال حدثنا يحيى بن سعيد يزيد بن كيسان قال حدثنا ابو حاتم الاشعري عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عبد الكافرين والمؤمنين دا د قیامت یو نښه ده دې سره دا هغې نښې دي چې خلک یې وویني نو بیا د هغوی ایمان بالغیب ختم شو دې نه بس چې ایمان لري فایده نه ورته لکه په دابة الارض زموږ غایبانه ایمان دی چې الله ویلي دي پیغمبر دا خلکو هغه ایمان ده نو چې کوم حاضر مسلماني په اسباب یې وایي د هغه په ترتیب قدرتي مؤمن لیکلی دي چې کوم کافري هغه مهر په پې وایي د سلیمان په ترتیب قدرتي هغه کافرو لیکلی دي تاسو نه پوهېږئ دا د قیامت په نښو کې یو نښه ده ورپسې شه قل لا اله الا الله واشهد لك بها يوم القيامه قال لولا ان تعيرني فيشرك که دا خولۍ شرم نه وي که نه ما ته به شرم اچوي چې اخر وخت کې د پلار نیکه دین دې پرېښو ویرېدې انما باعثتۍ بدله په دې ایمان جزع د مرګ نه یېرېږي فریاد لأقررت ما به یخې کړې وې په دې سترګې ستا دا کلمه به مې ویلې وه شابه وأنزل الله إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء مثال للمطلوب قراءة التاريخ في كل ذهان هذا حديث حسن غريب على رسول الله من حديث يزيد بن كيسان سورة العنكبوت. وفيه قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت المصعب بن سعد يحدث عن أبي سعد رضي الله عنه قال لما نزلت بي قال نزلت بي 4 آيات فذكر قصة وقالت أم سعد أليس قد أمر الله بالبر والله لا أقبض طعاما ولا أشرب شرابا حتى أموت أو تكبر. قال فكانوا إذا أرادوا أن يطعموا أشجروا الفرها ونزلت هذه الآية وصلت الله ببر أو بحكم نبي كري تقول لذلك موري ما نتولي زما خبرنا ما ذلك إيمان بريد أو تي نبريد أو تقولي بندا كري وا بينفرم والله لا أطعم طعاما ولا أشرب مور ورتوي موري تقولي بندا كري وا نبو بسكم حتى أموت أو تكبر. قال فكانوا إذا أرادوا شيء يمر بينوري وكل شجرو نقلبه ولا وعد شفاعة ننازل ووصفنا الإنسان بوالديه حسنا فسلوك وهو إن جاهداك لتشرك به نبي بك اطاعت منك شابته. هذا حديث حسن وصحيح. وفيه قال حدثنا محمد بن ديلان قال حدثنا موسى وعبد الله بن بكر سامي عن حاتم بن ابي صغير عن سماك عن ابي صالح عن النبي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم تفسير وتأتون في ناديكم ومجلسون كنار واقع المنكر يوم پټ بنده ګناه کی تاسو په مجلس کې کوي كانوا يحذفون اهل الارض خلق به وشتل پکړم په صابلار وجدل پکړم به داسې وشتل خلاص ودا به ولګیدا او استخصاء او سبه کول ټوکې به کول ملنډ به کول په غریبانو او فقراو کولې هذا حديث حسن انما رواه بن حديث حاتم بن ابي صغير عن سماك سورة الروم. وبه قال حدثنا نصر بن علي الجهمدي قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن ابي سليمان قال مشانا عطية النبي سعيد رضي الله عنه قال لما كان يوم بدر ظهرت الروم على فارس وذلك المؤمنين فنزلت الجماعة بدل شو نتوخ عليه شوي يوم روميان غالب شو فارسيان روميان اهل كتاب مسلمانان فارسيان مشركين او د مکه خلق مشركين نو دلته بدر کې مسلمان کان روميان فاعجب اخوها ولا خبر مؤمنان ہوتا دا نه دي چې روميان مسلمانان ولا کافر او اهل کتاب یو دین سماوي او نازل شو الف لام میم غلبت الروم دواړه قرات دي ښه
رومیان غلبو إلى قوله يفرح المؤمنون بنصر الله وخشال المؤمنان فالظهور ضرور فارس فاتح شابته. هذا حديث غريب من هذا الوجه كذا قال نصر عليه غلبت الروم وبه قال حدثنا حسين بن حريث قال حدثنا معاوية بن عمرو عن أبي إسحاق الفزاري عن سفيان عن حبيب بن أبي عمرو عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم بقوله تعالى ألف لام غلبت الروم في هذه الأرض غلبت قال كان المشركون يحبون لبقول جدائر في حارس برمبان ولد ذكر لأنهم مشركان وإياهم أو فارسيان دوار أهل الأوثان دي لبطانهم دي لورقا أما جوسيان ومسلمان يحبون يظهر الروم على فارس لأنهم ذكروا الكتاب فذكروه لأبي بكر ندا يوم وقت يقول البكر روم ورمالة تبيك دو حالة یو وقت روم مغلوب شو نوچه مغلوب شو نو مشرکان ملک دکولی با ابو بکر ویدا غلی اغا خلق کتاب و دا مشرکان وائن داری بحلی کتاب و غالب شو من بام تاسو ختم اور رومیان اکول دا وطاق نو شرع دا سیون شرع رومیان چه مولانا دا رومیانو اغا نامو نشاہ ختم حکومت والا ختم دا دی غریبانان یو خوابق و منتشر شو قوت ختم شو دا دی بتاسو مویمون ختم فذكروه أبو بكر لرسول الله فقال أما إنهم سيغلبون داروميان مقضي غالبين فذكروه أبو بكر لهم قريش فقال له اجعل بيننا وبينك أجلا هذا يو شرطي يونيتا دي وقت لا شرط خوض الجائز حلال رباب لا حرام وحلال قمار لا حرام شبينه فإن ظهرنا ومن غالب شو يعني فارسيان يعني داروميان مكمل ختم شو كان لنا سلو خان براكي كذا وكذا وإن ظهرتم جهل كتاب دروميان كان لكم كذا سلو خان بدركم وجعل أجل فالبنزة قال نتاكي خام جكا بنزة قال كي هر يوضمون دا غالب كتاب سلو خان او دروميان غالب من بدركم ولم يظهروا البنزة قال كي غالب نشو وذكر فذبي نبي عليه السلام فقال ألا جعلته إلى دون تابع وضد بنزة نيادون تابع لسو كي دلنا دكا القرآن كي الله سوي بضع سنين ویلی اور بضع خدا قرآن ورطاوا قرآن خبر بضع نهو قوردا لازم دی ویلی قال سعيد بضع مدود عشريكم قال ثم ظهرت الروم نو دیلار ورطاوی که ما خدا سو تفیند ویلی و قرآن خبر قرآن او قرآن بضع ویلی سیوی بضع سنين نو دا شرط بدلو اغیب دا تکشوا نهو قورد غالب شي نظاهر شروع بعده قال فذلك ألف لام غلبت الروم غلبت يوم غلبت يومئذ يفرح بنصر الله قالوا كسبته أنهم ظهروا عليهم يوم بدر والبصير جمال هذا حديث حسن صحيح غريب إنما عرفوا من علي سفيان الثوري عن حبيب بن أبي عمرو وبه قال أخبرنا أبو موسى محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن خالد بن عبد قال حدثني عبد الله بن عبد الرحمن الجمحي قال حدثني ابن شهاب الزهري وعبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبكر بالمنام هنا أحياء مراهنة ويوم سنة قرمي نوافل كبيري وچه سلوة تراكي يا مدد على كدار الشرط إنه غانا پکیک دی لیکن غانا نوا وہ غانا پکی عموماً ایک دی ورپسے شاہ علم اللہ من غلبت الروم أن يختطوا يا بابا رسول اللہ مبارک وطوی اللہ احتتا احتتاق تموال تویحد اللہ احتتا من العشر اللہ احتتا دلسو نکام بلی ویلی جلسو نکام ذکر قرآن کو بیدع ویلی يا بعد فإن البدع بين الثلاث إلى 9 إن شاء الله. هذا حديث غريب حسن من هذا الوجه من حديث الزهري عن عبيد الله بن عباس رضي الله عنهما وبه قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني ابن أبي زناد عن أبي زناد عن عروة بن الزبير عن هلال بن مغرب الأسلمي قال ما نزلت الإبلاغ من غلبة الروم في يد الأرض من بعد ذلك. لا عرفت الجزء وهم. في بضع سنين فكان فارس يوم نزل الله المهاجرين للروم وكان المسلمون يحبون ظهور الروم عليهم لأنهم وإياهم أهل الكتاب وذلك قول الله تعالى ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وكانت قريش تحب ظهور فارسا لأنهم وإياهم ليسوا بأهل كتاب ولا إيمان ببعض. أهل الإيمان فبعثنا منها. فلما أنزل الله تعالى إلا دخل أبو بكر الصديق يصيح في نواحي مكة ألف لام غلبت الروم في يد الأرض وهم بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين قال الناس من قريش لبكر وذلك بيننا وبينكم زعم صاحبك أن الروم ستغلب فارسا في بضع سنين أفلا نرى فارسا قال بلى وذلك قبل تحريم الجهاد شرط نلقوها فرضان أبو بكر والمشركون
یا شپږ یا پنځه نو څوک یو روایت ته ترجیح ورکوي دې ته ترجیح ورکوي دا د هغې نه لږ مضبوط دی او څوک وایي نه داسې ویلو چې پنځه یا شپږ ده نو یو هغه پنځه نقل کړی بل راوي شپږ شابه دی قال ابو سني نقل من يضم بعض المشركون على ابي بكر فلما دخلت السنه السابعه درج الروم على فنساء فعلى المسلمون على ابي بكر تسميه 6 سنين قال لان الله تعالى قال بالوصيه هغه واپس واخیستل ځکه قرآن کې بدعه فیصله په بدعه شوې ده قال واستمع عند ذلك الناس كثير هذا حديث مطالبه د خط اخیستلې دي نو مطالبه یې کړې وه هذا حديث صحيح حسن غريب على كل من حديث عبد الرحمن بن ابي الزناد سوره القرآن وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا بكر بن مسلم وعبيد الله بن سعد بن علي بن يزيد بن قاسم بن ابي عبد الرحمن عن ابي امامة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبيعوا القينات ولا تشتروا قينة جمدا بمثاوي شابتي ولا تشتروهن ولا تعلموهن ولا غير في تجارة بهن وثمنهن حرام لمثل هذا مزرتان لله ومن الناس من يشتري له حديث يضل عن سبيل الله الى اخر الايه هذا حديث غريب انما يروى من حديث القاسم عن ابي امامة رضي الله عنه والقاسم ثقة علي بن يزيد يزعم في الحديث قال له محمد بن اسماعيل سورة السجدة وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله ويزيد عن سليمان بن بلال بن سعيد عن انس بن مالك رضي الله عنه عن الآية فتجافى جنوبهم عن المضاجع نزلت به جزاء الصلاة التي تدعى عتبتها هذا حديث حسن صحيح غريب على كل من هذا الوجه وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سمعت عن ابي سناد عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله عز لعباده الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر وتصديق ذلك في كتاب الله هذا هو التصحيح قال نفس الله أخبره من كل رجال الجزاء بما كانوا يعملون هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن مطر بن طريق بن عبد الملك هو ابن عبد سمع الشعبي يقول سمعت المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن المنبر يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن موسى سأل ربه فقال يا رب أيها الجنة أدنى منزلة قال رجل يأتي بعد ما يدخل أهل الجنة الجنة أنت الدليل اشتهد نور خلقه بنظر كليلان لها ودخل فيقول كيف أدخل وقد نزلوا منازلهم وأخذوا قال فيقال ما ترضى أن يكون ذلك ما كان لملك من ملوك الدنيا فيقول نعم يا رب قد رجلت فيقال له فإن لك هذا ومثله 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 فيقول قد رجلت يا رب فيقال فإن لك هذا وأردت لي فيقول رجلت يا رب فيقال له فإن لك مع هذا ما أشتهت نفسك هذا حديث حسن صحيح وهذا الحديث عن الشافعي عن المغيرة رضي الله عنه ولم يرفعه المرفوع وصحه سورة الأحزاب وفي قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا صاحب الحراني قال حدثنا صاحب قال حدثنا قال وصلنا في ضمن أن أباه حدثه قال قلنا لابن عباس رضي الله عنهما وعنهما رأيت قول الله عز وجل ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه ما عمل بذلك قال قام نبي الله صلى الله عليه وسلم يوما يصلي فحضر سوچ عزت راغی المنافقین الذين يصلون بالآخرة تدبرون فيه جوړ تاسو سره دی ويغري معهم کور معنا سره دی نو فانزل الله ما جعل الله دا دی وکي کور ته سوچو نو خطا شو قال الله رجل من قوم في جوفه وبه قال حدثنا عبد محمد قال حدثني احمد بن يونس قال حدثنا زهير نحو هذا حديث حسن وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال اخبرنا سليمان بن المغيرة ثابت عن انس رضي الله عنه قال عمي انس بن النضر سمي به لم يشب بدرا ترنم بأنسو نماذا أردن كي خوض الجوام من يشهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر عليه فقال أول بشر قد شهده رسول الله صلى الله عليه وسلم أما والله إن أراني الله بشر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أن الله أصنعه لم يشهد بدرا زمان بدر كنو حاضر ترد نبي فكبر عليه تحب السخطة من أول مشهد مشاهد عظيمة بدر قد شهده رسول أولاد غائب أما والله لن أراني كما تبل مشهد أخذ حاضر والد الجهاد ترد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرى أبا من الله كذا السمو أبا هذري بميوينها قال فهذا يقول بيضا فشهد مع رسول الله نشوى قول الآخرين ويرد بدأ فنقم تحت خبر أولاها فشهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد من عام القابل واستقبل وسعيد فقال يا أبا عمرو أين قال وعن تعجبا لريح الجنة أجدها عند أحد دون أحد
كديخوا فقاتل حتى قتل فوجد في جسدي سرقا ساتيا من بين ضربة سورة غيثوي وطعنة دنيزي ورمية دغشو نترك قرون ويبيع بنت نذر وما نبيجن بالرون إلا ببنانه وبندونه ويبيجن نمره وجود چقنی شویو پدی ضربو چما بيجن دناها والنخال الناجر جاء يشتلق لما عاهد الله عليه فمنكم من قضى نحبه فالنذر أغفل وعديه ورقلوا يلا فولد جسكم شيء شلا ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا شرع هذا حديث حضر وصحيح وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا يزيد بن عمر قال حدثنا احمد بن انس بن مالك رضي الله عنه ان عمه قال قتال ابن قتال بدر فقال جبتنا ولقتال قاتله ورسول الله صلى الله عليه وسلم المشركين لئن الله اشهدني قتال المشركين يرى ان الله قريب اصحاب لما كان يوم احد كشف المسلمون فقال الله اني ابرأ اليك مما جاءوا به هؤلاء المشركين واعتذر اليك مما صنع هؤلاء اصحابه ثم دخل فلقيه سعد فقال يا اخي ما فعلنا معك بل صدر ان نصر ما صنع فوجد فيه بضع وسبعين من ضربة بسيف وطعنة برمح ضربة عظيم الله كان شرب ولك مسوال النبي عليه السلام يريدل بچ حضور پاک خپل توقیر به کاو د حضور پاک تعظیم او يريدل بچ یو عربي تسوال وکاو حضور پاک کی اعراض وکاو زمان قضا نحبه مصداق صدق ها من قضا نحبه دو معنی دی یو هغه چې په اوحد کې شهیدان شو یو هغه چې خبر حاضری اوکلا زخمیان شو خو شهادت ور نصیب نشو دواړه دي ثم سأله وأعرض عنه ثم فأعرض عنه يا ده واحد انتظار في يا يوم مقصد انتظار في مقصد غزي نقول الحوي ده وقال لكم ده باب المسجد ومشني جامعه فلما رآني النبي صلى الله عليه وسلم قال أين الصائر عمن قضى نحبه هذه آيات عربي أنا يا رسول الله وقال ثم هذا ممن قضى نحبه والحمد وده السؤال فقال ممن قضى نحبه وما كثير شو يا رسول دي لك كم شهيدان شهيد ما سو جواب یو به اوپر اندر یو جواب چې من قضا نحبه هغه چې اوپر کې بهادری وکړه لوک شهید شو لکه دا نستر او بیا یا بعض علماء وایي چې من قضا نحبه نه مراد دا لفظ د من قضا نحبه نه دی د آیت مستا جامستا دا نو آیت کې یو سمړي من قضا نحبه وغير منهم من ينتظر ورحمه كده قولوا به جواب عن اختفاء ذكرت والحق سور نصدقنا فلا استجيل شاتا باتشو فديه مش بكنا هذا شاتا هو وكنا نقول فيه وفي أصحابنا ذات منهم من قد ورحبه ومنهم من ينتظر قال يسري عن الله يغاني حدث صحيح واسمع به أنس بن النصري رضي الله عنه وبه قال حدثنا عبد القدوس بن محمد العطار منتشر شو صحابة قال حدثنا عمرو بن عاصم عن إسحاق بن يحيى بن طلحة عن موسى بن طلحة قال دخلت على معاوية رضي الله عنه فقال أنا أبشرك وقلت بلى قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول طلحة ممن قضى نحبه هذا حديث قليل لا نعرفه من حديث معاوية رضي الله عنه إلا من هذا الوجه إنما روي هذا عن موسى بن طلحة عن أبي رضي الله عنه وبه قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا يونس بن بكير عن طلحة بن يحيى عن موسى وعيسى بن طلحة عن أبيهما طلحة رضي الله عنه أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا لأعرابي جاهل يسأله عمن قضى نحبه من وكانوا لا يدلون على مسألته يوقرونه ويأبونه فسألوا الأعرابي فأعرض عنه ثم سألوا فأعرض عنه ثم سألوا فأعرض عنه ثم إني طلعت من باب المسجد وعلي ثياب خضر فلما رآني النبي صلى الله عليه وسلم قال إن السائل عمن قضى نحبه قال الأعرابي وأنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ممن قضى نحبه هذا حديث حسن غريب على رجل من حديث يونس بن بكير وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا عثمان بن عمر عن يونس بن يزيد عن سوريا عن سلمة عن عائشة رضي الله عنها قال لقنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم دخيل ازواجه مذابي فقال يا عائشة إني ذاكر لك أمرا بلا عليك إني ذاكر لك أمرا بلا عليك ألا تستعجلي فلا عليك ألا تستعجلي مشورة وكمور بلا سراها حتى تستأمني أبويه قالت وقال أعلم أن أبوي لم يكونا ليأمرني بمرامي قالت ثم قال إن الله يقول يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا ویسے مال بدل کم خوشی بم کم وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة وإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما ويمر كاسر مشورة وكا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی شرارت ہے دنیا پتہ نہیں کی نہ ورته سوای
وی فزبدے کے موت پلاسا مشورہ کو بل انی اريد الله ورسوله شابدے والدار الآخرة وبعض بأي هذا فذي كسيك مشورة وكم فإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة شابه وقال أزواج النبي صلى الله عليه وسلم إنما فعلت هذا حديث حسن صحيح وقد روي هذا إثنان سوريا وقال عائشة رضي الله عنها وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن سليمان الأصفهاني عن يحيى بن عبيد عن أزواج بن أبي رباح عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما نزلنا علينا قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما يريد الله ليجمعكم النساء البيت ويطهركم ويطهر في بيتكم سلمة فدعا فاطمة وحسن وحسين فجد له بكسائه وعلي خلفتان فجد له بكسائه ثم قال اللهم هؤلاء أهل بيت فاطمة أنا ادريس وطهرهم تطهير قاتهم وسلمة ورفعهم يا نبي الله صلى الله عليه وسلم هذا حديث قريب من هذا الوجه من حديث عطاء عمر بن ابي سلمة رضي الله عنهما وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا علي بن زيد عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمر بباب فاطمة 6 اشهر إذا خرج لصلاة الفجر أو غيب ما أنزل الصلاة يا أهل البيت جادران كرانا الصلاة فعل ولا مقدر كان قوموا للصلاة الصلاة ومايا يا الصلاة حاضرة وقتها حاضرة شابته إنما يريد الله ليجمعكم النساء البيت ويطهركم تطهيرا هذا حديث حسن قريب من هذا الوجه إنما أرجو من حديث حماد بن سلمة وفي البيان من حواء وما قريب من سالم وابن سلمة رضي الله عنهم وبه قال حدثنا علي أصل के दाबल किताब में कुकत दिलाती मेरी खुदा लगा अल्लाह